فين عشيري، ومرحبا بك في فيديو جديده. في هاد la vidéo هادي غادي نعلمك كيفاش دوز من zéro ل 10000 درهم في الشهر كمراهق مغربي. donc هاد la vidéo لمن تصايبات للدراري اللي عندهم 16 عام الفوق، 16، 17، 18، 19، واللي عندهم ديك l'ambition ديال انهم يديروا شي حاجة en ligne، واللي باغيين يدخلوا فلوس en ligne، ولكن لحد الان مازال ما عارفين شنو يديروا، مازال ما عارفينش اين توجه يمشيو فيه، ومازال ما عارفينش la méthodologie اللي غادي يتبعوا باش انهم يوصلوا لهذا الهدف هذا ديال انهم يبداو يدخلوا فلوس en ligne. donc الهدف ديال هاد la vidéo هي نعطيك واحد ال blueprint، c'est-à-dire واحد الخريطة اللي غادي تتبعها، اللي الا مشيتي عليها ومشيتي كتبعها غادي توصل للهدف ديالك. bien sûr ما تعولش انني غادي نجي ون présenter لك شي حاجة سهلة واللي الا تبعتيها غادي توصل للهدف ديالك من دابا شهر ولا شهرين ولا في واحد المدة قليله ديال الوقت. كاع دوك les vidéos ديال دوك les youtubeurs اللي تيقول لك شوف راه لقيت هاد اللعيبة هادي غادي تدخل لك 2000 درهم في النهار، هذاك الشيء غير كذوب. باش développer واحد skill وواحد la compétence اللي غادي تخدم ليك على المدى البعيد واللي غادي تدخل لك بزاف ديال الفلوس sur un laps de temps كبير، راه خاصها بزاف ديال الخدمة وخاصها بزاف ديال الوقت وخاصها بنادم يكون مستعد انه يدير داك ال hard work اللي غادي تاخذ منه هذيك الحاجة. ولكن ما كنقولش هادشي باش ن démotiver كم، كنقول لكم هادشي باش انكم تعرفوا الواقع كيفاش داير وما تبقاوش متبعين غير دوك ال clickbaity videos ديال يوتيوب. donc خذ لك شي كاس دجاج، خذ لك شي قهيوه، جلس قدام هاد la vidéo، جبد bloc-notes، جبد لك واحد ستيلو وتبع معايا. وغادي نعطيك واحد السيناريو، هاد السيناريو يقدر ينطبق عليك كما يقدر ما ينطبقش عليك، ماشي مشكل. ولكن انا في الهضرة ديالي غادي ننطلق من le fait انك انت دابا عندك 15 ولا 16 عام وكتفرج في هاد la vidéo باش تبدا تدخل فلوس en ligne، والا تبعتي المنهج اللي غادي نعطيك في هاد la vidéo هادي راه كن garantir لك انك على ما غادي دير 17 ولا 18 عام غادي تولي على الاقل بديتي كتدخل فلوس، وغادي توصل لواحد النقطة اللي غادي تولي كتبان لك فيها هاد l'objectif هذا ديال 10000 درهم في الشهر شي حاجة اللي simple. علاش اختاريت 10000 درهم في الشهر وما قلتش لك 10000 دولار ولا شي حاجة بحال هكا؟ حيت بالنسبة للاغلبيه ديال الناس تكون كتدخل 10000 دولار في الشهر واحد راه صعيبه، خصوصا كمغربي خاص يكون عندك بزاف ديال les capacités وبزاف ديال ال skills اللي كياخذوا واحد الوقت كبير باش ي développer او، خاصك بعدا على الاقل تكون عندك l'anglais مزيان. donc انا غادي نعطيكم واحد الهدف réaliste لينا حنايا المغاربة، وغادي نتعاملوا مع مغاربه، ما غاديش نمشيو على international ولا شي حاجة على الاقل في هاد ال time frame هذا الاول اللي غادي نعطيكم. ديك الساعة من بعد راه bien sûr ملي ك développer l'expérience ديالك et cetera راه تقدر تولي كتخدم على l'international، ولكن غادي نركزوا على المغرب وغادي نركزوا على حوايج اللي حنايا كدراري عاديين نقدروا نديروهم. donc l'étape zéro وماشي l'étape 1، هادي l'étape zéro. عندك 15 ولا 16 عام، دماغك راه مازال ما م développé ش. الدماغ ديالنا en général كيسالي ال développement ديالو حتى كيدير 25 عام. donc انت دابا خاصك واحد الحاجة اللي غادي ت guider ك في واحد الاتجاه اللي غادي يوصلك للهدف ديالك. كاينين فيكم اللي غتكون عندهم déjà هاد la capacité، ولكن الاغلبية ما غتكونش عنده. donc شنو غادي نديرو؟ غادي نبداو واحد الطريق ديال تحسين الذات، غادي نبداو self improvement. بغيتي توصل ل 10000 درهم في الشهر كمراهق، ما غاديش تقدر توصل ليها بلا تحسين الذات وبلا self improvement. علاش؟ انا نشرح لك علاش. حيت الا ما كنتيش كدير self improvement ما يكونش عندك داك الدماغ ولا ديك الجهة ديال دماغك اللي كتقول لك الصاد بركة ما نتفرجوا في هاد la vidéo يوتيوب اصاحبي، راه عندنا la méditation خصنا نمشيو نديروها، خصنا نمشيو la salle، خصنا نديرو هادي، خصنا نديرو هادي، خصنا نديرو هادي. تحسين الذات كيعطيك واحد الاطار اللي كتولي داخله عندك في دماغك انك خاصك تتبع هاد les étapes هادو، هاد المراحل هادو، باش نوصل لهذاك الهدف اللي انا داير قدامي. اما الا ما كنتيش داير تحسين الذات وبغيتي توصل ل 10000 درهم في الشهر، تكون صاحبي تكون فهمتي جالس خدام ولا شي حاجة بحال هكا، طلع لك فيديو يوتيوب تقولوا نتفرجوا، ولا تمشي تتفرج في الانيم، ولا تمشي تلعب video games، ولا تمشي كدير شي حوايج اللي ما خاصكش تكون كديرهم، alors que انت التركيز ديالك خاصو يكون على الهدف اللي عندك قدامك. راه l'attention ديالنا دابا انت كتفرج فيا راك عاطيني l'attention ديالك، وكنشكرك حيت عاطيني l'attention ديالك، حيت l'attention هي من اهم الحوايج اللي عندنا حنايا كانسان كبني ادم. نعطيك مثال، الا اختاريت انني نعطي l'attention ديالي في نهاري كامل ل des séries Netflix، شنو غنستافد في الاخر؟ انت 8 سوايع، عندي 8 سوايع، الا اختاريت انني نعطي 8 سوايع ل des séries Netflix ولا اختاريت انني نعطي 8 سوايع للخدمة، شنو الحاجة اللي غادي تفيدني اكثر؟ bien sûr الخدمة. ولكن هنا فين كيكون عندك داك le choix، le choix ديالك ديال لمن ولاش كتعطي l'attention ديالك هي اهم حاجة عندك، هي اهم حاجة عندك في البداية. مثلا انت العام كامل وانت كتفرج في les séries، واحد اخر العام كامل هو كيتفرج مثلا في ايمان غادزي ولا اليكس هرموزي، ولا كيتفرج في les formations، ولا كيمشي ل Udemy، ولا كيمشي ل Coursera. في نظرك شكون هو اللي غادي يقرب اكثر؟ لهذاك الهدف ديالو ديال انه يدخل فلوس. واش نتايا اللي دوزتي العام ديالك كامل كتفرج في نتفليكس، ولا هو اللي دوز العام ديالو كامل كيتفرج في كورسيرا؟ يقدر يكون في كورسيرا تتبان ليه شي حاجة سميتها affiliate marketing، يقول شنو هي affiliate marketing؟ انا بغيت نتعلم، بغيت نعرف شنو هي affiliate marketing، ويدخل ويقلب عليها ويبدا يكتشف le domaine ويعجبو le domaine، ويبدا يمشي لكليك بانك ولا يمشي ل des plateformes اخرين ديال affiliate marketing، ويدير un compte ويحاول ويجرب ويدخل واحد 200 درهم الاولى ويبقى غادي. غير حيت كان واحد النهار في كورسيرا كيتسارى كيقلب في الكورسز ويجبان ليه affiliate marketing، alors que انت ملي كنتي كتفرج في نتفليكس كتبان لك ما عرفتش les séries ديالكم ديال دابا، يوفوريا ولا ريفر ديل ولا شي حاجة بحال هكا، وكتبقى تفرج فيها، صافي الوقت ديالك كيضيع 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 كيضيع. donc خاصنا تحسين الذات باش يدير لنا واحد الاطار اللي غادي يخلينا اننا نوصلوا للاهداف ديالنا ونبقاو كنجريو مورا الاهداف ديالنا. donc تحسين الذات، انا غادي نعطيكم شي عادات صغار اللي خاصكم ديروهم في تحسين الذات، وراه الا مشيتو ل The Moroccan Doz راه غادي تلقاو بزاف ديال الفيديو على تحسين الذات. donc اول حاجة تحسين الذات اربعة ديال les catégories: عندك الصحة النفسيه، عندك الصحة الجسديه، عندك financial status، c'est-à-dire الفلوس، وعاد باش عندك social status ولا ال social pillar كما كنقول. بالنسبة للصحة النفسية ديالك، كنصحكم انكم ديروا 5 دقائق ديال la méditation كل نهار، انك دير واحد الحاجة سميتها gratitude journaling، c'est-à-dire كتشد واحد le journal، واحد bloc-notes، تليفونك اللي بغيتي، كتكتب فيه: انا كنشكر الله على هادي، حيت انا كنشكر الله على هاد الايفون اللي قدامي حيت كيسمح لي انني ندير به des vidéos par exemple. غادي تكتبوها ثلاثة ديال المرات كل نهار. هذه شنو كدير؟ كتخليك انك تحمد الله على داكشي اللي عندك، وما كيبقاوش عندك دوك الاحاسيس ديال انت ناقص ولا ما عندكش هادي ولا ما عندكش هادي، بالعكس كيولي يبان لك داكشي اللي عندك اكثر من داكشي اللي ما عندكش. وثالث حاجة في الصحة النفسية اللي هي une règle générale، هو انك ديما تحاول تمشي لهذيك الحاجة اللي كتخليك inconfortable. كتحس براسك inconfortable ملي كتجي مثلا ما تلاح في la piscine، تصوطا في la piscine، سير تصوطا في la piscine، تلاح في la piscine. واخا دابا راه ماشي وقت la piscine، ولكن المهم راكم فهمتوا ال plan. كتجيك inconfortable انك تبدا une conversation مع شي واحد، سير مرة مرة بدا une conversation مع شي واحد باش تخطى على دوك المشاكل اللي عندك في la personnalité ديالك، حيت هذوك المشاكل اللي عندك في la personnalité ديالك غادي ياثروا لك على ال business ديالك من بعد. الا كان عندك مشكل انك تبدا une conversation، راه غادي يكون عندك مشكل انك تمشي ت prospecter client جديد. نبداو نخدموا على هاد اللعيبات هادو من دابا باش ملي نوصلوا لذاك الاطار ديال انا بغيت نبدا une agence ولا بغيت نبدا نتعامل مع les clients، ما يكونش عندك مشكل ديك الساعه، المشكل نكونوا حيدناه déjà. donc من جهة physical health، c'est-à-dire الصحة الجسديه، عندك la salle، l'entraînement. ما كنقولش لكم زعما سيروا هزوا خبطوا الحديد ولا شي حاجة بحال هكا، المهم تريني تريني، دير اي حاجه، دير الكروسفيت، دير ال fitness، دير لي، واخا ما كنحملش الكروسفيت ولكن ماشي مشكل. انا نقول لكم شنو كندير انايا كندير الكيك بوكسينغ، انايا كنتريني في la salle وكنجري مرة مره. هادشي هادو هما les activités physiques اللي كندير. ثالث حاجة هي relationships و socializing. حاجة مهمة في تحسين الذات هو انك تبدا تتعلم كيفاش تبني علاقات مع الناس، حيت راه العالم داير على الناس. اي حاجة تقدر تفكر فيها عندها relation مع الناس. بغيتي تجيب client جديد راه انسان، فهمتي؟ بغيتي تقيد في la salle كتعامل مع بنادم، بغيتي تمشي تكوموندي في ال fast food راه كتعامل مع بنادم، بغيتي تكون عندك relation مع بنت راه بنادم هذاك، من غير لقيتو شي روبو ولا شي حاجة ديك الساعة الله. اي حاجة وكل حاجة في العالم en général راه عندها علاقة مع الناس. حتى باش dépasser، دوز من مثلا 10000 درهم في الشهر ل 100000 درهم في الشهر، شنو اللي غادي يتبدل؟ راه انت غتبدل، انت كانسان، والناس اللي دايرين بك حتى هما غادي يتبدلوا. l'entourage ديالك غادي يوليو فيه des opportunités كثر اللي غادي يخليوك انك توصل لهذيك 100000 درهم في الشهر، فهمتي؟ حيت ضروري ملي كتبغي تسكيلي راه غادي خصك واحد la team وغادي خصك واحد l'équipe وغادي خصك واحد l'entourage وغادي خصك الناس اخرين اللي في le niveau socio-économique ديالهم طالع، comme ça هما اللي غادي تولي كتعامل معاهم اكثر. donc كلشي داير على الناس. donc socialiser، خرج برا، تلاقى مع الناس، دير صحاب et cetera. هادشي كامل مهم. والا مشيتي ل The Moroccan Doz ولا حتى انا في هاد la chaîne هادي غادي ندير لكم des vidéos على socializing، على كيفاش تسوسياليزي مع الناس، كيفاش ما تبقاش حشومي et cetera. واخا راه déjà درناهم، تقدروا تلقاهم في la chaîne الاخرى The Moroccan Dudes، ولا غنديرهم لكم حتى هما هنايا. ورابع aspect هو the financial pillar اللي هما الفلوس. فلوس احنا غادي ندوي عليهم دابا. قبل ما ندوي لكم على الفلوس نقدم لكم بعدا راسي، حيت انا عارف بانكم كتعرفوني من The Moroccan Doz، la plupart تيعرفوني. كاين ناس جداد في هاد la chaîne هادي اللي ما كيعرفونيش. انا سميتي احمد ولا احمد is called اللي بغيتي. كندير بزاف ديال الحوايج. je suis un entrepreneur، عندي une agence ديال marketing digital، عندي une agence ديال l'accompagnement حتى هي côté marketing digital، ولكن هذيك c'est plutôt création des offres et cetera، هذيك ال niveau ديالها شوية طالع. عندي la page The Moroccan Dudes، كي المهم entre guillemets influenceur، ولكن ماشي vraiment influenceur. كنعتبر راسي بحالي بحالكم، انا غير واحد اللي زايد عليكم بخطوة وكنعلمكم كيفاش توصلوا عليا، فهمتي. عندي un master في management وال marketing، كندير trading وكندير بزاف ديال الحوايج اخرين. المهم je suis un entrepreneur، كندير بزاف ديال اللعيبات، un entrepreneur. عندي 200 الف abonnés في انستغرام، 20,000 abonnés في les chaînes الا جمعنا les chaînes كاملين ديال اليوتيوب. كنتريني، كندير الكيك بوكسين، كنتعتبر red pill. المهم راكم عارفين الدراري القصة ديالي، حتى شي مرة نعاودها في هاد la chaîne، ولكن راكم عارفين كلشي. donc اول حاجة احنا وصلنا la première étape، استعمل هاد الفترة هادي اللي عندك 16 و 17 عام ولا 15 و 16 عام، هاد عامين هادي اللي غتكون عندك الاولى، استعملها باش تعلم فيها une compétence، تعلم فيها skill، maîtriser هذيك skill. انا غادي نعطيك une liste ديال les skills اللي خاصك تعلم ليهم، ومن الاحسن انك تمشي côté service. انا غادي نشرح لكم دابا شوية علاش خاصك تمشي côté service plutôt que côté e-com ولا dropshipping ولا business ولا product. donc اول حاجه sur la liste، وحده من احسن les skills اللي كاينين في le marché هي تكون كتعرف تجيري les pages، تكون كدير الاس ام ام. اس ام ام كنجمعها مع paid advertising، ولكن انا غادي نشرح لكم الفرق ما بيناتهم. ال SMMA هي social media management agency، SMMA c'est juste de la gestion de page، فهمتي. كيجي عندك بنادم تيقول لك انا عندي هاد la page بغيتك تجيريها ليا وبغيتك دير لي تكريي ليها ال contenu. خاصكم كتعرف Canva، Photoshop، Premiere Pro، خاصكم كتعرف هاد الثلاثة هادو باش دير هاد اللعيبة هادي. صافي، انت كدير ليه ال contenu، كدير ليه ثلاثة ديال les posts par semaine. هذه هي l'offre basique، كدير ليه ثلاثة ديال les posts par semaine، جوج ديال les posts، وحده في une vidéo. من بعد كتفاهم معاه واش غدير ليه les stories ولا هو غادي يدير les stories راسو. صافي، كيقول لك OK، ها الثمن ها الثمن، كتفاهموا انت وياه. généralement هادي ما كتكونش غالية بزاف comme service، انت ما كتفاكتوريش بزاف حيت c'est un service banal، فهمتي. ا كتصايب البنادم ال contenu وكتلوحو ليه في la page ديالو. paid advertising هي اللي فيها la différence كبيره. paid advertising ديك الساعة انت كتولي un marketeur. ملي كدير paid advertising لبنادم كتولي un marketeur. ملي كندوي على paid advertising راه ما كندويش على تبوستي ليه une publication ولا تحل سميتو ال business manager وتمشي دير une publicité، دير تختار مثلا prospect هادي ودير publier وصافي راك. لا، باش تكون كدير paid advertising راه داكشي بالقوانين ديالو، بالقواعد ديالو، وخاصك تكون كتعرف كيفاش يجي عندك un client كيدخل واحد le chiffre d'affaires، يخلصك واحد القدر ديال الفلوس، وانت بهذاك le service ديالك ديال paid advertising كتجيب ليه اكثر من داكشي اللي كيخلصك. وملي كنقول اكثر راه ماشي هو كيخلصك مثلا 2000 درهم تجيب ليه 2500 درهم، ملي كنقول اكثر راه خاصك تجيب ليه fois 3 fois 4 داكشي اللي كيدخل، داكشي اللي غادي يخلصك هو. ديك الساعة كتولي كتعتبر انك كدير paid advertising، ديك الساعة كتولي un marketeur. و bien sûr باش توصل لهاد le niveau هذا، باش تدخل ليه fois 3 fois 4 داكشي اللي كيعطيك، راه خاص تكون ديفلوبيتي skills وخاص تكون قريتي كتوبة وشحال من حاجه. كاين واحد الكتاب vraiment vraiment زوين ديال ال copywriting، غير ندخلو لكم هنايا entre guillemets، سميتو Breakthrough Advertising. راه صعيب انكم تلقاوه الا لقيتوه sur internet. المهم كتبوها في جوجل تقدروا تلقاوه sur internet. الدراري اللي ما لقاوهش قولوها ليا في Discord، انا نصيفطو لكم. ثاني حاجة اللي تعلم ليها هي ال sales. sales هي المبيعات، كيفاش تبيع. الا كنتي كتعرف كيفاش تبيع، عندك les techniques ديال البيع، و ça prend du temps باش انك تعلمهم و ça prend de l'expérience، راه غادي تولي فين ما كنتي وفي اي industrie تخدم فيها غادي تدخل فلوس. الا تعلمتي تبيع، تعلمتي les techniques ديال البيع et cetera، كتقدر تولي تخدم as a personal assistant، virtual assistant مع صحاب ال business الكبار. كيشدك كيخدمك معاه، كيعطيك par exemple 3000 4000 دولار في الشهر، وانت الهدف ديال انت الخدمة ديالك هو انك تعيط على بنادم، تبيع ليه un produit وتشد les rendez-vous. هذه كتكون هذه خدمتك. ولكن vu que نتايا كتعرف تبيع كتكون الاهمية ديالك كبيره، حيت يقدر يكون le processus كامل واعر، تقدر تكون l'offre مزيانه، تقدر يكون ال marketing مزيان، تقدر تكون la prospection مزيانه، ولكن الا كانت la conversion ما مزياناش راه كتاثر على داكشي الاخر كامل بزاف. Donc sales شي حاجة اللي مهمة بزاف في الحياه. ثالث حاجة اللي تقدروا تعلموا هي l'édition ديال les vidéos. ملي كنقول لكم l'édition ديال les vidéos، ما كنصحكمش انكم تمشيو تخدموا مع les youtubeurs ولا صحاب تيك توك ولا شي حاجة بحال هكا، although تيك توك دابا راه ولا داروا واحد ال programme واعر سميتو داك تيك توك Beta Creativity Program، كيخلصوا 1000 دولار لكل مليون vues، ولكن المغرب ماشي éligible. Donc خاصك اما تشري compte ديال برا، اما تشوف شي plan IP proxy باش انك تصايب compte برا وتدفع ليهم وتولي éligible. ولكن باش تولي éligible خاصك نتايا تدخل déjà تكون دخلتي 1 million de vues sur le compte ديالك. Donc l'édition de vidéos شي حاجة مهمه. علاش قلت لكم ما تمشيوش تخدموا مع les youtubeurs ديال المغرب؟ مازال ديال برا واخا، ولكن les youtubeurs ديال المغرب كاملين ما عندهمش فلوس. راه واخا يبان لك بنادم كيدخل 100000 vues، 200000 vues في les vidéos ديالو، راه مازال ما دارش فلوس ديال بصح. Donc لي تخدم في يوتيوب في المغرب ما غاديش تدخل فيها بزاف ديال الفلوس. من الاحسن تعلم l'édition vidéo، خدم مع الدراري ديال la photographie، ديال الدراري ديال la vidéographie، بنادم اللي كيصور العراسات، big business people اللي كيصايبوا les offres، اللي كيصايبوا ال ads، les agences publicitaires. هاد le domaine هذا هو اللي تخدم فيه في هاد الاطار هذا. ما تخدمش ليا مع youtubeurs وداك الشيء حيت ما غاديش يخلصوك مزيان. رابع حاجة اللي تقدر تعلم هي le design ديال les sites web. Le design ديال les sites web شي حاجة اللي مطلوبه بزاف دابا في المغرب، وانا نقولها لكم par expérience. حنا كنا طلقنا ال ads لواحد الحاجة مختلفة complètement في le côté digital، واخا هكا كيجيونا بنادم تيقول لنا راه بغيت نصايب site web، شحال تصايبوه ليا؟ اجي تفاهموا معايا et cetera. Donc la création de site web شي حاجة اللي مهمة بزاف، حتى هي skill اللي تقدر تعلمها، وحتى هي غادي توصلك ل 10000 درهم في الشهر de manière très facile. واحد la règle، انت دابا يلاه بادي، ماشي مشكل انك تخدم غير باش تربح de l'expérience، ولكن en règle générale خدم مع الناس اللي déjà كيدخلوا فلوس. ماشي يجي عندك شي واحد يلاه بادي le projet ديالو، ما كيدخلش منه فلوس وما كيدخلش فلوس en général، ويقول لك صايب لي هادي وهادي وهادي، وتقول لي واخا انا نخدم معاك ونشوف. ولا انت تمشي ت prospecter الناس اللي مازال ما كيدخلوش فلوس من ال business ديالهم. Prospecter الناس اللي كيدخلوا فلوس، حيت واحد اللي كيدخل فلوس راه غادي يخلصك، واحد اللي ما كيدخلش فلوس ما غاديش يبغي يخلصك، tout simplement، c'est simple، زعما c'est logique. Viser الناس اللي كيدخلوا فلوس ملي تبغي تخدم معاهم. Donc l'étape الثانيه، انت كتعلم skill، ياك؟ L'étape الاولى كتعلم skill، عندك 15، 16، 17 عام، باقي كتعلم skill ديالك. في هاد la période هادي اللي كتعلم فيها خدم فابور. ما كنقولش لك غتخدم فابور هاد 3 سنين كامله، خدم فابور لدرجة ان الخدمة ديالك تولي satisfaite par rapport les clients ديالك. ملي انت les clients ديالك اللي خدام معاهم فابور كيقولوا لك اه تبارك الله عليك، خدمة زوينه، وكيوريوها لصحابهم ولا كيجيهم des retours sur les pages ديالهم ولا على حساب le domaine ديالهم، على حساب شنو كيديروا، كيجوهم des retours تيقولوا لهم الناس اه راه داكشي اللي حطيتي زوين ولا هادي ولا شي حاجة بحال هكا، عرف راسك انك بديتي كتقن ديك la compétence اللي انت خدام عليها، اللي انت كتعلم فيها. في هاد اللحظة هادي غادي تولي كتطلب انك تخلص على ود خدمتك، ولكن ماشي من هادوك الناس اللي انت déjà خدام معاهم. هادوك الناس اللي انت déjà خدام معاهم غادي تستعملهم لجوج ديال الحوايج. غتستعملهم اولا les témoignages، باش يعطيوك des témoignages ديالهم تحطهم في la page ديالك، que ce soit Behance، soit تصايب site web، soit تصايب انستغرام، غادي يعطيوك des témoignages comme quoi الخدمة ديالك راه مزيانه. والحاجة الثانية غادي تطلب منهم، غادي تقول لهم شوفوا، انا غادي نكمل معكم الخدمة دابا مجانيا for free، ولكن غادي نطلب منكم انكم ت recommander يو ليا صحابكم والناس اللي دايرين بكم وتوريهم الخدمة ديالي وتدفعوهم انهم يخدموا معايا، وانا غادي نكمل معكم نتوما فابور. Bien sûr نتايا غادي نقولوا كانوا عندك 5 clients ولا 6 ديال les clients، غادي تقول لهم كاملين هاد اللعيبة هادي. داك le client اللي غادي يجي من موراه هذاك هو اللي غادي يخلصك. وانت شنو غادي دير؟ غادي تكمل مع هذوك الناس فابور، ولكن avec une certaine durée de temps. بحال دابا انت عندك 6 ديال les clients، انت كتقدر ت gérer غير 6 ديال les clients، هو le maximum ديالك، ما تقدرش تزيد كثر. غادي تجيب le client هذا السابع اللي غادي يخلصك، غادي تمشي عند واحد في هذوك 6 ديال les clients، غادي تقول ليه شوف رانا جاني un client جديد وغادي يخلصني، الا بغيتيني نكمل معاك الخدمة راه خاصك ت matcher الفلوس اللي غادي يعطيني هو. ها انت دابا ولا عندك un client payant. هذا بغى يخلص مزيان، ما بغاش يخلص كتقول ليه الله يعاون، صافي سالينا. و une fois كيوليو عندك هذوك الجوج ديال les clients payants، انت مثلا انت كت gérer، كتقدر ت gérer غير 6 ديال les clients، ولاو دابا عندك سبعة ديال les clients منهم جوج payants، غادي تمشي عند un client، le client الاخر، غادي تقترح عليه نفس الحاجه، غتقول لي شوف انا راه كنقدر ن gérer غير هاد العدد هذا ديال les clients، دابا راه les clients اللي عندي راه كيخلصوني، انت ما كتخلصنيش، malheureusement راه غادي خصك اما تخلصني اما غادي خصنا نحبسو. الا خلصك مزيان صافي تيبقى، ما خلصكش. كتقول ليه صافي ها انت مشيتي، ها هما ولاو عندك دابا، ولاو عندك 6 ديال les clients ديالك، جوج منهم كيخلصوا، 4 ما كيخلصوش. غادي تكمل هاد l'opération هادي حتى ترجع دوك 6 كاملين كيخلصوا صافي. ضروري خاصك تفرج في هاد la vidéo هادي حتى الاخر، حيت وسط la vidéo غادي نبقى نعطيك des règles وشي لعيبات اللي خاصك انت تكون واعي بهم ملي تبدا هاد اللعيبة هادي ديال كيفاش تبدا تدخل فلوس en tant que مراهق مغربي. donc واحد الحاجة اللي خاصك تعرف هو ان la culture هنايا في المغرب راه ماشي بحال la culture برا. برا يقدر واحد عنده 16 17 عام يمشي يقترح les services ديالو على un business physique et cetera، ويوريه ال portfolio et cetera، ويقول ليه صافي اجي نخدم انا وياك. ولكن المغرب شوية القضية مختلفه. المغرب ملي كتكون انت باقي صغير، 15 16 17 18، ما كياخذوكش بزاف au sérieux. donc من الاحسن انك في هاد la période هادي وفي هاد la phase هادي اللي انت باقي كتجمع فيها ال portfolio ديالك وكتجمع فيها les clients ديالك وكتعلم skill في نفس الوقت، خدم freelance، فهمتي؟ ما تقولش على راسك انا راه عندي une agence، ما تقولش على راسك I am an agency owner. خدم freelance pour l'instant، خدم freelance حتى يوليو les compétences ديالك vraiment مزيانين في le domaine ديالك وتولي كت maîtriser. وديك الساعة غادي تجي للفترة الثالثة اللي هي la troisième étape ديال la vidéo، هو انك تحل une agence. donc une fois كتحل une agence كتولي عندك واحد la légitimité مختلفة على انك ملي كتكون كتخدم freelance. bien sûr لحد الان حنا ما غاديش نمشيو نحلو une agence légalement parlant، c'est-à-dire ما غاديش تمشي نتايا تحل شركه، اصلا ما تقدرش قبل 18 عام. une fois غادي دير 18 عام غادي دير la carte auto-entrepreneur ديالك وغادي تخدم ب la carte auto-entrepreneur. غادي تقول لي OK احمد، ها انا دابا خدمت هادي، كان عندي un portfolio et cetera، خدمت مع des clients. في الاول خدمت مع بنادم فابور، donc كانت ساهله انني نجيب des clients. دابا انايا كنقول لهم خلصوني، ما لقيتش كيفاش ندير باش نجيب des clients جداد. donc supposons انك ضربتي عام، عام ونص، عامين وانت خدام على les compétences ديالك وانت كتخدم مع les clients وانت كتعمر ال portfolio ديالك et cetera. جا الوقت دابا درتي 18 عام، قلتي غادي نحل une agence، دابا خاص كلشي يولي كيخلصني، كيفاش غادي ندير باش نلقى هاد les clients اللي غادي يخلصوني؟ c'est simple، انا نعطيك la phase الاولى دابا، وفي الاخر ديال la vidéo غادي نعطيك la phase الثانيه. la phase الاولى غادي تستعمل انستغرام، غادي تستعمل Google Maps، وغادي تخرج للزنقه وغادي ت prospecter بنادم. كنصحك انك الا بديتي une agence دير لراسك واحد la carte visite، دير واحد ال flyer اللي كت présenter فيه les services ديال l'agence ديالك، وتخرج للزنقه، تخرج les business اللي كاينين في ال vicinity ديالك، اللي كاينين حداك، وتبدا تشوف معاهم هما الاحتياجات ديالهم في le côté ديال le service اللي كتعطي. انايا كنت كندير ال SMMA، وليت كندير paid advertising دابا، donc هادو هما les services اللي كنقدم للبنادم. انت غادي تقدم les services اللي كدير ديالك لبنادم، وملي غادي تخرج للزنقه ماشي غادي تمشي واللي بان لك غادي تعطي la carte visite ديالك، لا، غادي تدخل le business، غادي تسول على مول شي فينا هو ولا على ال manager فينا هو، غادي تجبد la carte visite ديالك، غادي ت présenter ليه la carte visite، غادي ت présenter ليه les services ديالك. جبد تليفونك، وريه الخدمة اللي déjà درتي، عاد عطية ال flyer ديك الساعة وخذ النمرة ديال التليفون ديالك. قول ليه واش ممكن ناخذ النمرة ديال التليفون ديالك ولا تعطيني la carte visite ديالك نتايا باش ن contacter ك من بعد وندويو اكثر. en règle générale ملي تكون كت prospecter ما عمرك ما تعطي نتايا النمرة ديالك لهذاك الانسان اللي كاين قدامك، حيت en général صحاب les business راه ما كيبغيوش يخلصوا، فهمتي؟ ما كاينش شي واحد اللي غادي يعيط لك في التليفون باش هو يعطيك فلوس، قلال فاش كطرا، من غير الا كانت شي recommandation من عند شي انسان واحد اخر اللي déjà خدم معاك. en général ملي كت prospecter وكدير cold calling ولا كت prospecter cold، c'est-à-dire هذاك الانسان ما كيعرفكش، انت اللي خاصك تاخذ النمرة ديال التليفون ديالو. عمرك ما انت اللي تعطي النمرة ديال التليفون ديالك، حيت هو ما غاديش يعيط لك، انت اللي خاصك تعيط ليه وانت اللي خاصك تبعو حتى يخلصك. donc la quatrième étape هي انك تخدم مع اي business لقيتي لمدة عام. une fois كتبدا تخلص، خدم مع اي business طحتي عليه لمدة 6 شهور حتى العام، ومورا هاد 6 شهور هادي حتى العام ديك الساعة غادي تبدا في la spécialisation ديالك، غادي تولي كتخدم غير مع واحد الفئة معينه، واحد النوع معين ديال les business. غادي تقول لي وا الا درت بحال هكا راه يقدر يكون شي واحد باغي يخدم معايا ويخلصني ونضيعو انا. dans tous les cas راه كاينين بزاف ديال les business. عرفتي ملي غادي تدخل لهذا العالم هذا ديال l'entrepreneuriat وديال la prospection وديال ال sales وديال la conversion et cetera، غادي تفهم بان راه كل business غير في مدينتك ولا غير في المحيط اللي داير بيك راه كاينين بزاف. كلشي basé sur les business، كلشي basé sur les business، وبزاف ديال les business كاينين وانت راه ما عمرك ما رديتي ليهم البال. donc لا، راه ما غاديش تضيع، بالعكس، une fois كت spécialisa كتولي expert في هذيك ال niche اللي غادي ت spécialisa فيها وكتولي كتطلب اكثر. Au niveau ديال الخلاص، فهمتي؟ في الاول ملي غادي تكون كتخدم مع بزاف ديال les business، هذا يعطيك 500، هذا يعطيك 700، هذا يعطيك 1500 درهم، هذا يعطيك 2000 درهم، هذا يعطيك 1400. ولكن ملي كتولي نتايا spécialisé وعارف راسك وعارف القيمة ديال الخدمة اللي كدير، كتولي كطلب 3000، 4000، 4500، 5000 درهم ل client واحد، وكيخلصوها حيت عارفين بان derrière غادي يكون واحد le retour sur investissement اللي غادي ينفعهم هما كثار من داكشي اللي عندهم دابا. Donc voilà، اخر étape، supposons انك دوزتي واحد عام عامين وانت كتعلم skill وانت كتخدم فابور، موراها تعلمتي مزيان، حليتي une agence، وليتي كتعرف ت prospecter، وليتي كتعرف تجيب les clients، وليتي كتعرف ت gérer les clients، ولا عندك واحد le portfolio زوين، ولا عندك واحد ال bagage ديال les connaissances اللي كتعرف، ولا عندك des compétences ديالك نتايا. Donc دزتي من كاع les étapes ديال la création ديال une agence وديال تشد une agence وترجع un succès. دابا وصلتي لاخر étape اللي هي l'automatisation. L'automatisation باش كدير؟ L'automatisation هي اخر étape ديال هاد la vidéo هادي. اشنو غادي دير؟ غادي تطلق agency ads، غادي تطلق la publicité l'agence ديالك، وما غاديش تطلقها غير غتمشي اليوتيوب وت lancer une publicité ب un créatif ولا une vidéo ودير ليها publier. لا، غادي تخدم ب un tunnel de vente اللي غادي présenter l'offre ديالك واللي غادي traiter واحد la contrainte اللي عند هذيك la cible ديالك. Donc كتصايب le tunnel de vente، كتصايب la publicité، كتطلق la publicité ب le tunnel de vente. Le tunnel de vente كيجيب لك des prospects qualifiés، كت contacter les prospects qualifiés، كدير لهم la conversion من un prospect qualifié ل un client. هادي هي l'automatisation. مازال ما ساليناش. انت دابا تقدر دير هادشي راسك، ولكن انت sûrement déjà عندك واحد le portfolio ديال les clients في هاد اللقطه، في هاد اللحظة هادي، و déjà sûrement كتدخل 10000 درهم في الشهر ب l'agence ديالك. انت tu n'as pas la possibilité انك ت gérer tunnel de vente وت gérer les leads وت gérer la prospection وت gérer les meetings et en même temps ت gérer les clients اللي déjà عندك وت gérer الخدمة اللي déjà عاطينك. Donc هنايا فين كتوصل la phase ديال ال expansion، هنايا فين كتوصل la phase ديال كتزيد واحد le membre في ال team ديالك. هاد le membre اللي غيكون في ال team ديالك، لاش غادي يصلح لك؟ الهدف ديالو، انت غادي تخدمو في كلشي، bien sûr راه غادي يخدم معاك في كلشي، ولكن la tâche principale ديالو خاصها تكون هو انه يشد les leads اللي عندك في le tunnel de vente ديالك، les prospects اللي كيجيوك، ويحولهم ل des clients ويدير معاهم les meetings ويتكلف تقريبا كلشي. Bien sûr في les meetings en général غادي تكون انت وياه، ولا في الاول تكون انت وياه ومن بعد déléguer ليه هو. و bien sûr انت راه غادي خصك تخلص هاد الدري هذا ولا دير معاه un pourcentage et cetera. Donc المدخول ديالك غادي يهبط واحد شويه، ولكن باش يطلع عاوتاني من بعد. هذا هو الهدف ديال هادشي كامل. Une fois كت automatiser le processus ديال انك تجيب les prospects، ما كتبقى لا تخرج لا تعطي. المهم les cartes de visite ديالك كتعطيهم ما تعطيهم، ولكن ما كتبقاش تخرج للزنقه، ما كتبقاش prospecter bouche à oreille، فهمتي؟ كتولي خدام ب l'agence ديالك، ال ads اللي طالق l'agence ديالك، الناس اللي كيجيو من هاد ال ads و les recommandations ديال الناس اللي déjà خدموا معاك. و congratulations الا وصلتي لهاد المرحلة هادي وتبعتي كاع هاد les étapes ومشيتي de A à Z وداكشي اللي قلت لك، راه غتكون وصلتي ل 10000 درهم. باقي عاقل في la vidéo الاولى ديال هاد la chaîne هادي كنت قلت لكم بان les vidéos ديال هاد la chaîne غادي يكونوا بحال قلتي un message لاحمد ديال 16 وديال 17 عام. Donc انا ملي كانت عندي 16 و 17 عام ما كنتش لاقي شي واحد اللي يوصل لي هاد le message. وانت دابا اللي كتفرج في هاد la vidéo خاصك تعتبر راسك lucky person، حيت طحتي في هاد la vidéo هادي وطحتي في شي واحد اللي غادي يقول لك شوف، راه الوقت اللي كدوزو في ال gaming واللي كدوزو في التفراج واللي كدوزو في اللعب واللي كدوزو غير كتقرا وكتنعس، راه غير كتضيع في الوقت. ما سوقيش كنتي في ال lycée ولا كنتي في la fac ولا شي حاجة بحال هكا. وهاد la vidéo راه ما كتطبقش غير على المراهقين، كتطبق حتى على اي واحد jeune وباغي يدخل فلوس من الانترنت، راه كتطبق عليه هاد la vidéo هادي. الا كنتي غير كتمشي تقرا وكتمشي تفلى وتلعب وتفرج وتنعس، راك كتضيع في الوقت. قرايه بوحدها راه ماشي، راه ما قاداش. من دابا 40 عام، من دابا 50 عام، ما تعولش على شي حاجة سميتها la retraite. كاع دوك les salariés اللي دابا كيبانوا لي كيدخلوا فلوس ومعولين على la retraite، ملي غادي يوصلوا la retraite راه غادي يتصدموا. بغيتي تعرف علاش؟ قارن les salaires ديال هادي 50 عام مع الثمن ديال l'immobilier ديال هادي 50 عام، وقارن les salaires ديال دابا مع الثمن ديال l'immobilier ديال دابا، وغادي تعرف ان راه حنا غاديين من واحد la culture، وغادي تعرف باننا غاديين في واحد الاتجاه خطير. هادوك اللي كنقولوا عليهم salariés دابا، وحنايا في le domaine ديالنا ديال l'entrepreneuriat كنقولوا عليهم هادوك راه c'est de l'esclavage moderne، راه غادي يوليو des esclaves ديال بصح، حيت من دابا. 40 و50 عام، l'inflation غادي تقتلنا كاملين، l'inflation غادي تقهرنا كاملين. donc الا ما كنتيش معول على دراعك وبديتي كتوجد من دابا، راه غادي تضيع، وكاينه la possibilité انك تولي انت هو داك الشمكار اللي كيبان لك كيسعى في الزنقة دابا، اللي كيجي يقول لك اعطيني درهم. راه تقدر تولي انت هو هذاك. خاصنا نعيقوا وخاصنا نفيقوا فهاد la génération هادي ديالنا حنايا، وخصوصا حنايا الرجال. كندوي لكم، كندوي مع الرجال نيشان. حنايا الدراري، حنايا الرجال، الا ما صوفيتيش راسك ولا ما هزيتيش راسك، والله ما يهزك شي واحد. مازال المراة راه كاين اللي كيشفق عليها وكيقول واخا. انت كراجل والله ما يشوف فيك شي واحد حتى الشوفه الثانية الا انت ما خدمتيش على راسك ولا الا انت ما هزيتيش راسك، وعمر شي واحد يجي ويعطيها لك بارد. انا ما كرهتش كون كان شي واحد قال لي هاد الهضرة هادي ملي كانت عندي 16 عام، كون راه فقت قبل. انا ما فقتش حتى درت 23 عام، ودرت 23 عام وخدات ليا واحد 3 سنين عاد باش قدرت انني نوصل لواحد المرتبة اللي كنقول فيها OK، انا راه دابا كندخل فلوس واحد شوية و عندي واحد النظرة فخورة على راسي، حيت وليت كراجل كندخل assez باش انني على الاقل نصرف على راسي انايا بعدا، وديك الساعة نشوفوا حاجة اخرى. انا l'agence ديالي سميتها Power Digital Group، راه كاينه la page Instagram ديالها، le site il est en maintenance، دابا كنقادو فيه باش يولي زوين. بديتها في جانفي 2023. قبل ما نبداها في جانفي 2023، دوزت واحد عام ونص حتى العامين وانا خدام في le domaine ديال ال marketing digital. donc كنت خدمت واحد الوقيته، كنت حبست، كنت خدمت عاوتاني، كنت خدمت freelance، و à un certain moment قلت صافي، جا الوقت دابا باش نحل l'agence ديالي. l'agence ديالي دابا راه غادا مزيان. فتنا واحد l'objectif financier اللي كنا دايرينو لهذا العام هذا، وان شاء الله 2024 راه غنديرو شي حوايج كبار. باش تعرفوا بان راني كندوي لكم par expérience، وداكشي اللي كنتعلمو انا راه هو اللي غادي نجي نقولو لكم هنايا في هاد la chaîne. donc voilà، هذا هو الاخر ديال هاد la vidéo. الا عجباتك تابونا، خلي like، كاع داكشي ديال اليوتيوب، ونشوفك في la vidéo الجايه. خليو لي لتحت في les commentaires les sujets و les vidéos اللي بغيتوني ندير، و topics، les sujets اللي بغيتوني ندويو عليهم، وان شاء الله انا غادي نديرهم. see you guys soon ان شاء الله.